اليوم جيت نطرطق الرقاص تاع الرجله 200، 220، 230، جيت نطرطقوا اليوم. ها يما اني جاي. خرجت يما خواتاتي اليوم، خرجتهم يدوروا في ال jardin ويلعبوا ونعس فيهم صاحبي. هذه اول مرة صرات. راني حاس تستوستيرون كبيرة وصاري قسما بالله. يعني فهمت بابا علاش سماني السيد احمد، حب يدير السيادة في الاسم، فهمتني؟ يعني فهمتها هذه علاه. لو كان جيت عايش بكري كون راكم دايريني في الورقة تاع 200,000 مع الشهداء، هكذا واقف لك فوق ال zéro تاع 200,000 هكذا. كثر يعس فيهم سيد احمد. خلي اختك. لا لا دالتها دوك هي اللي تلعب. يضرب اضعف الايمان 40 سنة، اضعف الايمان كي تشوف ايام البعيد. الكهلانه ديالك صاحبي. دوك طيحي. ما قدرتش للرجله بزاف. هاك هاك هاك. دخت من رجله، والله غير دخت من رجله. لا.